هلا بكم. أنا موسى. اليوم راح استعرض معكم جيم نلعب في بطولة العالم للأندية. طبعا هذا الهند ضد فريق مصر. أديبان يلعب بالقطع البيضاء ضد أدهم فوزي اللاعب المصري. الجيم هذا جميل جدا. حبيت أعرضه لكم ويستاهل العرض صراحة. أديبان لعب ضد سيسيليان هنا مع تفريع E5 نايت، يطلع طبعا على الB5، وهنا D6 إجباري لأن النايت راح يطلع هنا. بيشب مضطر ياخذ، وزير ياخذ يقفل على المنطقة. طبعا D6 قلنا إجباري، هنا نايت C3 A6 يهاجم النايت ما له محل إلا A3. وهذا تفريع رئيسي ومعروف. B5 يهدد الأحصنة، واحد من الأحصنة يطلع على D5. نايت يطلع على E7 يتحدى النايت ويمنع البشب انه يجي على G5 يربط النايت اذا راح على F6. بشب D3 الجندي ياخذ النايت يروح على E7 وهنا C4. طبعا فيه امكانية انه ياخذ على C4 وفيه برضو G6. طبعا C4 هنا اعتقد راح يضطر ياخذ بالنايت اذا ما خاب ظني، او حتى بالبشب. البشب اعتقد اسهل. اذا اخذ بالنايت على C4 نايت من E7 ياخذ البشب يربط النايت ويهاجم. طبعا هنا مثلا البشب يربط الرخ، النايت ما يقدر يهرب. بشب B7 ما تنجد اللاعب الأسود. لذلك بعد C4 هنا عندنا G6. حضر البشب G7 بما ان الدياغونال مغلق، وهنا C takes. النايت الى الان ما يقدر ياخذ على D5. بشب G7 كاسلز. هنا اللاعب الأسود لو أخذ راح ياخذ اللاعب الأبيض بالنايت، وبالتالي يحرك حصانه وينشطه. لذلك اللاعب الأسود يضطر يضحي بجندي، أو يفضل في هالحالة يضحي بجندي. روكي 1. بشب الآن يهاجم D5 بون، ولاحظوا الجنود السود هنا راح يتقدمون في السنتر. الى الان مين لاين A takes، وهنا البشب ياخذ بدلا من انه ياخذ على A6. بشب يرجع على F1 لان E2 D3 C4 كذلك، وB5 طبعا B5 وC4 ممكن تروح للنايت، مربعات النايت، وهنا مربعات تحجب رؤية القطع. لذلك F1 خطوة معروفة. بشب E6. طبعا هنا خطوة ما كانت يمكن الأفضل كانت كوين D7. أيضا فيه كذا خطوة تتكلم عن تفضيل كوين C8 على بشب E6. بشب E6. خلونا نشوف كوين D7. كوين D7 البشب يروح على G5 F6 يهاجم البشب. بشب يرجع على D2 F5. بشب يرجع مكانه. بشب على F7. بشب يهاجم الوزير على E6. روك C1. ولاحظوا اللاعب الأبيض مسيطر على جناح الوزير. طبعا الأفضلية للأبيض.
جناح الملك نتجمع في عدة قطع بلا جدوى اللاعب الأسود، لذلك يمكن كان كوين دي 7 برضو ما هي اوبجكتيفلي، يعني ما هي الخطوة الأفضل. بيشوب اي 6 كانت بالنسبة للاعب الهيومن خطوة أفضل. بي 4 اللاعب الأبيض يستمر بدفع الجنود. وهنا دي 5 يمكن نايت اف 5 كانت أفضل، يطلع على الدي 4، أو حتى أعتقد الإي 4 أيضا الكمبيوتر كان يفضلها. هنا دي 5 يكمل بي 5 اللاعب الأبيض. إي 4 هنا إي 4 خطوة جيدة، يكمل مارشنج البونز. هنا الروك طبعا يكمل مع الهجوم على الروك الأيون. الروك طلعت تحمي الجندي. النايت راح يتحرك أما قريب على سي 2، وهنا فعلا النايت يتحرك. نايت اف 5 الحين. اي 4 روك سي 8، وراح نشوف الاكشن الان وجمال الجيم راح يطلع لنا. بيشوب دي 2، بيشوب اي 5، وهنا جي 3. طبعا اللاعب الابيض خايف من تضحية البيشوب او طلوعه على هالدياغونال، لذلك يقفل عليه الدياغونال بالجي 3. روك تيكس سي 2، وراح نشوف ليش. اذا بتوقفون الفيديو الان تشوفون ليش ضحى اللاعب الاسود بالقلعة. لاحظوا الحصان وين بيروح يهاجم القطعة اللي تاخذ على السي 2، وبعدين ينطلق على اف 3. هذا اللي صار. وهنا بعد كوين دي 1 ادهم فوزي لعب نايت اف 3 تشيك. ايش تتوقعون صار؟ كوين ساك. طبعا لو كينج جي 2 بيشوب اتش 3 تشيك. طبعا هذا تفريع تعادل. اللاعب الابيض يبغى يفوز. الكينج ياخذ، الوزير ياخذ على اف 2. اونلي موف بيشوب جي 2، نايت ياخذ. البيشوب يهاجم الروك. الروك ما تقدر تطلع على بي 2 بسبب الفيل عشان تسوي بيننج للنايت. روك على سي 1 يقفل الجي 4، يبغى يطلع على الاف 5 بالتشيك ميت او بالتشيك، وبعدين في سيكونس للتشيك ميت. هنا البيشوب يتراجع عشان يخلي الجي 2 للملك. تشيك، الملك يرجع على جي 2 اف 2 عشان يسوي تشيك ميت، او يضغط على اللاعب الابيض. هنا اللاعب الابيض ياخذ النايت، لكن ريبيتيشن كوين اف 3 كينج ما يقدر يطلع، الفيل قافل عليه يتراجع، وهكذا. طبعا اللاعب الاسود في الحالة هذه مجبور على الريبيتيشن بسبب انه ناقص رخ كامل، وهنا الجنود طالعين، لذلك التفريع هذا ما حصل. اللي صار كوين تيكس اف 3. طيب الان خلونا نعد القطع. فيلين ضد فيلين، قلعتين وزير ضد قلعة وزير، فاللاعب الابيض عنده مجال، والجنود هنا قويين. تيكس، وهنا صار البيشوب مجاني. الان من اخطر قطعة في البورد؟ الفيل هذا. راح نشوف بعد روك سي 8. الروك جاي هنا على سي 2،
روك تيكس E6. أنهى معاناة الفيل هذا اللي على F1، والجندي هذا راح يطير قريبا. الجندي ياخذ بيكمل مارشنج مع الجنود الباقين في السنتر، وهنا يهاجم بحماية من الفيل. الفيل هذا صار قوي جدا. الوزير يطلع على الD4، وهنا يترك الفيل للوزير، لكن بلا جدوى. الوزير لو أخذ راح يتقدم الA7 أو الB7. وهنا طبعا الوزير بعيد جدا عن الجيم، وراح يطلع وزير آخر ويصبح اللاعب الأبيض فيل زيادة ويهدد بوزير ثاني، ولذلك أدهم فوزي استقال. جيم خرافي من اللاعب أديبان الهندي. أتمنى أنكم استمتعتوا فيه. أشوفكم لاحقا، في أمان الله.